بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم
يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا رزاق يا فتاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله.